الحقوا أطفال سوريا، الحقوا الموت في سوريا، الحقوا الناس بتموت، المستشفيات، انقذوا سوريا، حلب بتتدمر، يا ربي، اوبا، قشطه، يا خرابي، الحقوا. أول ما تسمع الشوية دول، ألو، بكلمك من حلب، أي أنا برصاصة سورية، أنا سوري واحترامك إلي واجب، مهما حكيتوا عنا العين ما بتعلى عن الحاجب، تحكوا علينا ما بتغبروا على صرامينا، شو بدكم فينا مشاكلنا بنحلها بإيدينا، أنا سوري واحترامك إلي واجب، مهما حكيتوا عنا العين ما بتعلى عن الحاجب، تحكوا علينا ما بتغبروا على صرامينا، شو بدكم فينا مشاكلنا بنحلها بإيدينا، بدك تنشهر طيب خود هي شهرتك، علي صوتك يا كلب لما أنا زبلتك، سبيت الشهداء السوريين بكل برادة، فكر حالك رجال طيب خود هالإفادة، شو عليك وعلى كل واحد بيشد بظهرك، الشعب السوري كله داعس على راس أهلك، ولسه اللي جاي أحلى، we start this beat رحلة كلك رح تطلع للشعب السوري، تركع رصاصة براسك رح تفلع وتتمنى روحك تطلع، عيون أمك رح تدمع لما بكلامي تسمع، هذا تهديد رسمي مني رقبتك بدي اخلع، اصلا انا ما بلومك بلوم الحكومة يلي عندك يلي مو قدرانة تلمك، رح نسك حليب امك يا ابو شحاطة، مفكر هيك بكل بساطة تحكي علينا منخيطك تمك خياطة.